أكثر الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد الحمد لله المنعم المحسن التيات ذي الفضل والجود والاحسان بالكرم والمغفره والامتنان الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا مولانا محمدا عبده ورسوله الذي ارسل حين شعل سقط البلدان صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ما جمع القدرات وتعاقب الملوات الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد أما بعد فاعلموا أن يومك هذا يوم, يوم عيد بالله عليكم فيه عزائم الإحسان ورجاء ليلة رجاء والعفو والغفران الله أكبر الله أكبر لا اله الا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن لكل قوم عيداً وهذا عيدنا، الله أكبر الله أكبر، لا اله الا الله والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فإذا كان يوم عيدهم يعني يوم فطرهم فهذه ملائكته فقال يا ملائكتي ما جزاء أبي وفعل له قالوا قلنا جزاؤه أين أجره؟ قال ملائكة الذي أنزل في القرآن هدى للناس وبينات من الهدي والفرقان وقال النبي صلى الله عليه وسلم Man.